السلام عليكم. لا تنسوا الاعجاب بالفيديو والاشتراك في القناة تشجيعا لنا لنستمر بنشر المزيد ان شاء الله. وصفة بمكونات ربانية تقضي على التهاب الحلق والجيوب الأنفية ويعزز المناعة. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. ازيكم عاملين ايه؟ يا رب تكونوا بخير. يمكنك ان انت تتخلص من نزلات البرد والسعال الكحة بشرب عصير البصل، وبتتخلص من الحمى الشديدة والتهاب الحلق والجيوب الأنفية، بيعزز المناعة. ويمكن استخدام البصل كعلاج منزلي فعال لعلاج الكحة الحادة أو الناشفة، فإن البصل بيفعل الكثير لصحة الجسم. هذا الخضار ذات الطبقات هو نبات من الفصيلة الزنبقية، ذو رائحة نفاذة مهيجة لاحتوائه على مواد كبريتية طيارة. والبصل مفيد جدا للصحة، وعصير البصل بيقتل الميكروبات. تشتهر الخضروات الفصيلة الزنبقية بنكهتها المميزة وخصائصها الطبية، والتي تشمل أيضا الثوم والبصل الأخضر. ممكن أن يختلف البصل في الحجم والشكل واللون والنكهة، لكن أكثر أنواع البصل شيوعا هو البصل الأحمر والأصفر والأبيض. وممكن يكون البصل حلو وحراق، ويعتمد ذلك على الموسم الذي يزرع فيه ويستهلك. في وصفة ممتازة للبصل عشان يتخلص من السعال الحاد. يمكن للبصل أن يعالج البرد والسعال الحاد والحمى الشديدة والتهاب الحلق، ويطهر الجيوب الأنفية ويعزز المناعة. كل ما عليك فعله هو تقطيع بصلة واحدة وتنقعها في مية الشرب لمدة 8 ساعات، أو تنقعها مثلا في المساء، وفي الصباح اليوم التالي يمكنك شرب 3 معالق كبيرة من هذا الماء 3 مرات يوميا للتخلص من السعال والكحة وتكون بصحة أفضل. لكن تأكد من أن العصير ده طازج. أهم 5 فوائد صحية للبصل: أول حاجة بيقوي المناعة. بيحتوي البصل على مواد كيميائية نباتية معينة بتعمل كمحفزات فيتامين سي داخل الجسم. فيتامين سي يعزز الجهاز المناعي من خلال التخلص من السموم، بيمكن أن تؤدي إلى العديد من الأمراض المزمنة. البصل مليء بالعناصر الغذائية المعززة للمناعة، زي مثل مركبات الكبريت والزنك وفيتامين سي. بالإضافة إلى ذلك هو أفضل مصادر الكريستين، وهي مادة فلافونيد القوية ومضادات الأكسدة التي لها خصائص مضادة للفيروسات. علاج السعال أو الكحة بيساعد في التخلص من السعال في أي وقت من الأوقات. التهاب الحلق بيحتوي البصل على مركبات الكبريت اللي بتساعد في محاربة المخاط وتعزيز طرد المخاط من ممرات الهوائية، حيث يعتبر البصل من أقوى المضادات الحيوية الطبيعية اللي ممكن تقاوم الالتهابات الفيروسية والبكتيرية. ارتفاع درجة الحرارة: البصل متعدد الاستخدام، ويعتبر من العلاجات المنزلية لعلاج الحمى المزمنة، حيث بيساعد على خفض درجة حرارة الجسم ويخفف من آلام الجسم الناتج عن الحمى. نزلات البرد: قد لا تعرف هذا، لكن البصل مفيد جدا في علاج انتفاخ الأنف والجيوب الأنفية. معلقة من عصير البصل بيحتوي على مضادات أكسدة قوية هتخلصك من البرد القارس. قولوا رأيكم ايه في الوصفة ديت، وفي حد جربها قبل كده؟ اكتبوا رأيكم ايه في التعليق، واعملوا مشاركة عشان ناس كتير تستفيد وتنفعها الناس التعبانين، يعني تنفعها الوصفة ديت. شكرا لكم، والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته. إن أعجبك الفيديو لا تنسى الإعجاب والاشتراك في القناة.